لا. انه عم نقيهم يعني، عرفت؟ لانه عم شيلهم وحده وحده.